يسعد صباحكم جميعا. النهاردة معانا طاجن بطاطس البيوريه. بسيطة جدا لكن في نفس الوقت طعمها غني ومكوناتها غنية جدا. معانا هنا هو كمية من البطاطس على قد ما بتعملي. انا معايا هنا هو البايركس ده بياخد من كيلو لكيلو ونص بطاطس. مقطعة البطاطس كده هوت وهنزل بيها على المية المغلية، ومحضرة معايا العصاج وقطعة من القشطة، او عايزة تعجنيها كمان باللبن مفيش مشاكل. ايوه عشان ما اخبطش فيكي يعني. نزلت كده اهوت بالبطاطس وهملحها، واحترسي من الملح الكتير على البطاطس، يعني يا دوب معلقه صغيره كده اهوت واحنا بنسلقها. سويتها كده اهوت، اتاكدت ان هي استوت. هنزل بيها في اي بوله، وانزل بمكعب زبده، وابدا ان انا اجي اهرسها وامزج الزبده كده اهوت معاها، وبتبقى سخنه كده بتبقى سهله جدا. هرستها كده اهوت كويس. انزل كده اهوت برشه فلفل، وكنا مملحين البطاطس وهي بتستوى. اتاكدي برضو منها كده، لو محتاجه شويه ملح كده بسيطه، وهمزجهم تاني. اتاكد ان هي ما فيهاش اي تكتلات كده اهوت، او اي قطعه من البطاطس ما اتهرست كلها كده اهوت بنفس الطريقه. انا محضره هنا اهوت البايركس بتاعي، عامله له مسحه من السمنه، وهنزل بحاجه بسيطه قوي من البقسماط، برشه كده اهوت من السميد، او عندك بقسماط، او حبه دي ذره. دلوقتي انا معايا الكميه، هقسمها كده اهوت نصين وانزل بالصينيه بتاعتي. سويتها كده اهوت نص الكميه. انزل بقى باللحمه المفرومه. طبعا كلنا عارفين الطرق، وفي ناس بيعملوا البصله محمره يعني مستويه الاول، يعني على حسب الرغبه وعلى حسب ما انت متعوده. فردنا كده اهوت العصار كده مع بعض. هي صينيه اساسا ما بتاخدش وقت. معايا التكايه التانية اللي هنزل بيها بوش قشطه اللبن، تحمر وشها وبتديها غنى ودسامه كتير قوي. في ناس بيستغنوا عن القشطه دهيت، بيحطوا بيض ولبن. لا، حطي قشطه هتطلع طبعا غنيه جدا ودسمه وطعمها حلو ووشها محمر. اتمنى تجربوها بالطريقه دهيت، حلوه قوي قوي. هنزل بقى بالجزء التاني كده واجلسها كده اهوت عليها. فردت كده اهوت الطبقه التانية. هنزل كده بشويه موتزاريلا، حطيت لها كده موتزاريلا. معلش هي مطلعه اصلها كانت من التلاجة او من الفريزر، كانت متجمدة. هدخل بيها على الفرن.
طلعت كده معانا صينية البيوريه شكلها طبعا حلو جدا، واخدت وش حلو طبعا مع المكونات اللي عملناها من الجبن والزبدة. هقطع حتة قدام حضراتكم. وخلصت وصفة النهاردة، أسهل وأطعم وألذ صينية بيوريه، بطاطس بيوريه في منتهى الجمال. مكونات حلوة جدا وغنية، وإن شاء الله هتعجبكم، وأكيد حضراتكم بتعملوها وتجربوها بنفس الطريقة بتاعتي. أشكركم جدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.